السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبنا الكرام. إن شاء الله هنتعلم النهاردة إزاي نصغر بنطلون رجالي بطريقة سهلة، وإزاي نلغي الكسر ديت خالص ونجعله بنطلون أسباني بدون كسر خالص زي ما حضراتكم شايفين كده بالظبط. طريقة سهلة وبسيطة. هنتعلم إن شاء الله كده، أو هنبدأ إن شاء الله نفك الاكسات دي. ولازم نخلي بالنا الاكسات بتاعت البنطلون دي بتكون احيانا في البناطيل الجاهزة معمولة بخياطة تقيلة شوية، فطبعا لازم يكون في حذر شوية في الفك. بالراحة كده تفكه شوية وتشده، تفكه وتشده بحيث ما تقطعوش القماشة من تحت، ولو القماشة انقطعت يبقى فيها مشكلة في صدر البنطلون او في الظهر. ان شاء الله الكسرة دي هنفكها خالص ونشيل الكسرات دي خالص بالطريقة دي، ونصغر العراوي ونعمل البنطلون بدل ما هو بنطلون بكسر كده نعمله بنطلون بدون كسر او بنطلون اسباني. بنفك بالطريقة زي ما حضراتكم شايفين كده بكل سهولة وبساطة. ولازم نخلي بالنا احنا بنستخدم الطريقة ديت نفك الكمر كله ليه؟ علشان الظهر طبعا لازم بيكون اكبر من الصدر بشوية. لو خلينا الظهر قد الصدر او الصدر بقى اكبر من الظهر، هتلاقوا الجيوب رمت لورا. يجي الزبون يحط ايده في جيب البنطلون كده يلاقي في مشكلة في الجيب، يلاقي الجيوب راجعة لورا. عشان كده احنا بنفك الكمر خالص كده ونخرج البنطلون ونطلع البتاليتا ونصغر البنطلون بطريقة صحيحة، علشان البنطلون تحس ان هو يعني ما تأثرش بأي حاجة خالص. بنفك طبعا صدر البنطلون بالطريقة دي، وبنسيب الخياطة اللي هي عند الجيب الجانبي زي ما هي متفتحة ونشتغل عليها عادي خالص، مفيش مشاكل. كده خلصنا الفك بتاعنا. نصغر بقى ونشوف الصدر بتاع البنطلون مقاس وسط البنطلون كام، ونعمل الصدر نص المقاس بالظبط. هتلاقوا القيمة بتاعت الكسرة اللي كانت معمولة طلعت تمام كده، وهنصغرها من بره. ونقطة مهمة جدا نخلي بالنا منها واحنا بنصغر كده، الدوران بتاع الحجر. ما نخليش الحجر دوت يعني مثلا ننزل بيه لتحت او نطلع بيه لفوق. طبعا الكلام ده بنعمله على حسب المقاس. لو نزلته بالصدر كده لتحت طبعا هتعملوا الظهر زيه، علشان هيبقى فيه مشكلة. لازم الخياطة بتاعة الجناب تكون قبل بعضها. يعني لو هنخيط هنصغر البنطلون او هنضيق، بنضيق منين؟ من الداخل. نتعلم كده اي تضييق للبنطلون الرجالي بيكون من الداخل. كده فكينا الكسرة بتاعتنا اهيت. لو ضيقته من الخارج من بره بيحصل لف في رجل البنطلون ويبقى مشكلة في البنطلون اهو. دي النقطة اللي بتكلم عليها. لازم المسافة اللي هنا البداية تكون الطول نفسه قد بعضه تمام، الصدر قد الظهر، علشان ما يبقاش في ناحية أكبر من ناحية وتخلي الرجل بتاع البنطلون تلف وتعمل مشكلة جامدة في البنطلون. لازم الأطوال دي تكون قد بعضها. كده خلصنا. وطبعا بتعملوا الرجل زي ما انتوا عايزين، عايزين الرجل واسعة ضيقة، الركبة ضيقة، كل الكلام ده بنظبط زي ما احنا عايزين على المقاس اللي احنا عايزينه. نتابع مع بعض كده الخياطة مع بعض ان شاء الله. برضو هعملها لكم بطريقة سهلة برضو على المكنة، ونشوف الفينش النهائي هيطلع معانا شكله ايه.
طبعا حبايبنا ده الشكل النهائي، ولازم تعرفوا وتاخدوا بالكم ان المكوة في الفينش النهائي هي بتبقى نص الشغل بتاعكم كامل. فلازم المكوة تكونوا تعرفوا تمسكوا المكوة زي كده، وتحطوا يعني حاجة تحت تفردوا بها الصدر بطريقة صحيحة كده زي ما انت حضراتكم شايفين، وتعملوا الكسرتين بقى بتوع البنطلون، وتلاقوا البنطلون معاكوا اسباني ما فيهوش اي غلطة خالص. طبعا ان شاء الله الناس اللي عجبها الشرح تشترك في القناة وتفعل الجرس، علشان الفترة اللي جاية هتلاقوا شروحات مميزة كتيرة جدا ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.